وهذا تمرين تبع الدرس ديال الاشتقاق، تمرين من احد الفروض السابقه، باش ديروا على المراجعه خفيفه. عندنا دال هنا جذريه اف دو اكس، هو التعبير ديالها. التعبير ديال الداله. دونك السؤال الاول هو تحديد مجموعه التعريف. دونك غندير انا السؤال واحد، تحديد مجموعه التعريف. دونك دي اف، دونك الشرط هنا خص يكون المقام يخالف الصفر، وما عندناش جذر مربع في البسط ولا في المقام. عندنا شرط وحيد هنا، هو ان اكس اس 2 زائد واحد خصها تخالف عندها الصفر هنا. دونك ها هي خصها تخالف الصفر. دونك هنا هي المجموعة إكس ينتمي إلى آر بحيث إكس أس 2 زائد واحد تخالف الصفر، تساوي المجموعة دائما إكس ينتمي إلى آر بحيث إكس أس 2 تخالف ناقص واحد. وكنعرفو أن لكل إكس من آر فإن إكس أس 2 أكبر من أو تساوي الصفر، يعني دائما سيخالف عدد سالب ما يكون إكس من آر، بمعنى أن هذا الشرط هذا فهو محقق لكل إكس من آر. يعني هاد المجموعة هادي ما هي إلا آر، يعني أي إكس خديتيه ليه من آر، أي عدد حقيقي ودرتي ليه المربع ديالو فسيخالف هاد ناقص واحد. نقدرو نزيدو تعريف بسيط هنا، لأن لكل إكس من آر إكس أس 2 أكبر من أو تساوي الصفر، بمعنى أنه يخالف عدد سالب. مزيان. السؤال الثاني، السؤال جوج هو حساب النهايات عندما حددت مجموعة التعريف اللي هما بجوار بلس انفيني وبجوار موال انفيني. نبداو بالنهاية الأولى، أحد النهايتين بحال لا ليميت إكس تؤول إلى بلس لانفيني ديال اف دو إكس تساوي. دونك هادي دالة جذرية كما عندكم الخاصية. دونك هي نهاية الحد الأكبر على الحد الأكبر ديال هاديك الدالة الجذرية. دونك هي ليميت إكس تؤول إلى بلس لانفيني. الحد الأكبر ديال الحدود ديال البسط هي إكس 3 إكس أس 2، والحد الأكبر ديال الحدودية ديال المقام هي إكس أس 2. من بعد كيكون عندي الاختزال بإكس أس 2 مع إكس أس 2، وكنلقاو عدد ثابت اللي هو 3. وعندنا كذلك ونفس الطريقة، نفس الخاصية، نفس التطبيق بالنسبة للنهاية بجوار موال انفيني. مباشرة نهاية تساوي لا ليميت إكس تؤول إلى موال انفيني الحد الأكبر 3 إكس أس 2 على الحد الأكبر ديال المقام هو إكس أس 2 دائما تساوي 3. دونك هذا فيما يخص السؤال 2. نمشيو للسؤال 3. السؤال 3 فيه حساب الدالة المشتقة اف بريم لكل اكس من ار، بمعنى ان الدالة اف هنا قابلة للاشتقاق على ار. دونك اول حاجة نعتبر هذاك اكس اللي يكون اكس من ار. لدينا اف بريم دو اكس تساوي المشتقة ديال 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 3 الكل على اكس أس 2 زائد 1. دونك هاد المشتقة هادي غتعطينا هي المشتقة ديال البسط، يعني 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 3، المشتقة ديالها عامل للحدودية ديال المقام، يعني اللي هي اكس أس 2 زائد 1 ناقص 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 3 الجداء ديالها في المشتقة ديال اكس أس 2 زائد 1 الكل على اكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2. دونك هنا التذكير ديال المشتقات خارج الجلتين اللي طبقنا هنا، أو نكتبو هنا على اليمين. دونك المشتقة ديال أو على في ديال الشروط ديال قابلية الاشتقاق هنا تساوي أو بريم ضرب في ناقص أو في بريم الكل على في كاري. هذه هي القاعدة اللي درنا هنا. دونك نكملو حساب المشتقة، نزيدو نعطيو التذكير ديال بعض القواعد اللي غادي نحتاجوها هنا اللي كنتو شفتوهم في خاصيات في الدرس ديال الاشتقاق. مثلا خصنا الاشتقاق ديال الكا حيث ك عدد حقيقي، المشتقة ديال ك هو صفر. مثال ديال هادي مثلا المشتقة ديال 3 هي 0، مثلا المشتقة ديال 1 على 2
هي 0. دونك هادو كامل اعداد حقيقيه، يعني المشتقه ديال العدد الثابت كيعطينا 0. مساله واضحه هنا. هاي خصنا مثلا عاوتاني كاع الحاجات غادي نخدمو بها بزاف هنا، غادي ندير التذكير ديالها. مثال المشتقه ديال ك اكس، حيت ك دائما عدد حقيقي هنا غير منعدم. المشتقه ديال ك اكس هي ك، يعني داك العدد الحقيقي مضروب اكس المشتقه ديالو هو داك العدد الحقيقي. مثال ديالها عاوتاني هنا، مثلا المشتقه ديال 2 اكس هي 2، هاد ك هنا هو 2. شتي المشتقه ديال 1/3 اكس، المشتقه ديالها هي 1/3. مزيان. نزيد نعطي تذكير اخر اكس اس ان. دابا مثلا اكس اس ان، حيث ان عدد صحيح طبيعي غير منعدم، يعني ان هنا يقدر يكون عدد صحيح طبيعي غير منعدم. دونك اش كتعطينا المشتقه ديال هذه هي ان. يعني هاد ان اللي كيكون عندي في الاس، هاد ان هذا اللي عندي في الاس كنهبطو هنا. مزيان. وكندير اكس، وداك الاس كنقص منه واحد، هذاك الاس كنقص منه واحد. مسألة بسيطة هنا. مثال ديال هادي، مشتقة ديال اكس أس 2، مشتقة ديال اكس أس 2. دابا عندي ان هنا هو 2، بمعنى المشتقة ديالها هي 2 اكس أس 2 ناقص 1، يعني اللي هي 1 أس 1. نقدر نحيد داك أس 1، يعني اكس أس 1 هي اكس نيت. صافي. نزيدو مثال اخر ديالها نيت، كاين اللي فاهم هادشي ولكن حنا كنزيدو نشرحوه اللي باقي عنده فيه اشكال. المشتقة ديال اكس أس ان أس 3 عفوا، المشتقة ديال اكس أس 3 هي 3. أنا درت الأس يعني ان اكس أس 3 ناقص 1، يعني اللي هي 2. دونك هادو أمثلة غادي نحتاجوها هنا. آخر حاجة نقدر نديرها التذكير هنا باش نختصر شوية، المشتقة ديال ك اف، المشتقة ديال ك اف، حيث ك عدد حقيقي غير منعدم و اف هي دالة قابلة للاشتقاق. دونك هنا اش كنقول هنا، مثلا نعطي مثال ديال هنايا باش تفهم اكثر. مثلا باغي ندير الاشتقاق ديال 5 اكس أس 2، ندير الاشتقاق ديالها. دابا هنا غادي نعتبر هاد 5 اكس أس 2 على الشكل ديال ك اف، حيث ك هنا هي 5 و اف هنا هي ديك اكس أس 2، هي ديك الدالة. دونك اش كتقول القاعدة هنا اللي عندي هي نقدر نخرج داك العدد الثابت وندير الاشتقاق على اف، يعني المشتقة ديال ك اف هي ك في اف بريم، يعني نقدر نخرج ك من داك الاشتقاق وندير الاشتقاق على اف. يعني نطبقوها دابا هنا، المشتقة ديال 5 اكس أس 2 بكل بساطة هي 5 ضرب المشتقة ديال اكس أس 2. شتيها؟ وهذه اصلا كتعرفوها، المشتقة ديال اكس أس 2 درناها هنا، هاهي المشتقة ديال اكس أس 2 هي 2 اكس، بمعنى غنكتب 5 ضرب المشتقة ديال اكس أس 2 هي 2 اكس، يعني في الاخير غنتحصلوا على 10 اكس. دونك هذا فيما يخص التذكير، واخا كثرت شويه اللي مازال باقي عنده مشكل في هاد المسائل هذه باش يضبطها. يلا نشوفو نكملو دابا، نكملو هاد والعمليه ديال المجموع حتى هي راه باينه. المشتقه ديال اف بلس جي، المشتقه ديالها هي اف بريم بلس جي بريم. مزيان. دونك هذا فيما يخص هنا. نمسح هادشي هنا باش تبقى لي البلاصه. دونك هنا المشتقه وصلنا دابا لهادي، نبدا بهاد الاشتقاق اللي عندي هنا ومن بعد نحسب هاد الاشتقاق اللي عندي. هادشي اللي غندير في الخطوه الموليه. المشتقة ديال المجموع الدول يعني كنفرق الاشتقاق مباشرة. المشتقة ديال 3 اكس أس 2 يلاه شرحنا هاديك الساعة هي 6 3 في 2 يعني 6 في اكس أس 1 يعني اكس، زائد المشتقة ديال 4 اكس درناها في هنا، درناها في ك اكس. المشتقة ديال 4 اكس هي 4. المشتقة ديال 3 هي عدد ثابت يعني صفر، هي درناها هنا حتى هي، دونك بلا ما نكتب داك زيرو. دونك هادشي كامل خصو يبقى ديما عامل لاكس أس 2 زائد 1. دونك هنا ساليت الاشتقاق ديال هادي، نكمل ناقص 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 3. دابا بقى لي نحسب هاد الاشتقاق هنا، هاد الاشتقاق هذا اللي عندي
المشتقة ديال إكس أس 2 هي 2 إكس. المشتقة ديال إكس أس 2 هي 2 إكس، درتها في ديال إكس أس إن اللي مسحت دابا هنا، زائد المشتقة ديال واحد. المشتقة ديال واحد تساوي صفر، عدد ثابت، دونك نقدر نحيد هاد زائد زيرو بلا ما نكتبها. دونك هادشي كامل يبقى عامل 2 إكس، هادشي يبقى ديما عامل 2 إكس. مزيان. الكل دائما على إكس أس 2 زائد واحد الكل أس 2 بلا ما نشرو. صافي، آخر خطوة بقات هي نشر داكشي كامل باش نبسط. إلا مكانش عندي شي تعميل باين مباشرة مثلا تما كندير النشر باش نبسط. مكاينش عندي شي تعميل هنا باين. إلا كاع عملنا هنا بجوج بقالي 3 إكس زائد جوج مكاينش تعميل. دونك أنا بقالي الحل ديال النشر. النشر هو بحد ذاته هنا تبسيط، نزيد نبسط به أكتر. 6 إكس في إكس أس 2 هي 6 إكس أس 3. دابا النشر 6 إكس في إكس أس 2 هي 6 إكس أس 3 زائد 6 إكس في واحد هي 6 إكس زائد 4 إكس أس 2 زائد 4. صافي كملت النشر ديال هادي. غادي نكتب ناقص هاد الناقص هذا ها هو، نحل شي قوس ولا معكوفة هنا ونبدا ننشر هذا. يلا ننشر هذاك دابا. 3 إكس أس 2 في 2 إكس هي 6 إكس أس 2 مزيان، زائد دير بحال ما كان داك الناقص أنا درت المعكوفة، زائد 4 إكس في 2 إكس هي 8 إكس أس 2. عفوا هنا راه أس 3 مرديتش بال أس 3 هنا، زائد 4 إكس في 2 إكس هي 8 إكس أس 2 زائد 3 في 2 إكس هي 6 إكس. صافي سالا النشر تما وهادشي كامل داخل المعكوفة. الخطوة الموالية هي أنني هادي نحيد هاداك المعكوفة، ندخل ناقص على دوك المعكوفة نحيدها باش يكون التبسيط باين. تساوي 6 إكس أس 3 زائد 6 إكس زائد 4 إكس أس 2 زائد 4 ناقص 6 إكس أس 3 ناقص زائد هاتولي ناقص 8 إكس أس 2 ناقص زائد كذلك ناقص 6 إكس. حيد المعكوفات. الكل دائما على إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2. يبقى لي دابا التبسيط، نحسب داكشي اللي نقدر نحسب. هذا ناقص هذا يعطينا صفر، كذلك هذه ناقص هذه تعطينا صفر. هذه يبقى لي في الأخير 4 إكس أس 2 ناقص 8 إكس أس 2 تساوي ناقص 4 إكس أس 2 زائد 4 الكل على إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2. بقينا دابا هنا التبسيط في التعميل هنا. دوك نعمر بناقص 4 إكس أس 2 ناقص 1 الكل على إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2 تساوي، عاوتاني نديرو في هذه متطابقة هامة، إكس أس 2 ناقص 1 نديرو على متطابقة هامة ونوصلو في الأخير للتعبير المطلوب. دونك إكس ناقص 1 عامل إكس زائد 1 الكل على إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2. وهذا هو المطلوب، هذا هو المطلوب لكل إكس من آخر الدالة المشتقة للدالة اف. دونك نشوفو نعاودو نفيريفيو. ناقص 4 عامل إكس ناقص 1. السؤال جوج درناه. السؤال 3 هي هادي ناقص 4 عامل إكس ناقص 1 عامل إكس زائد 1 على إكس زائد أس 2 زائد 1 الكل أس 2. مزيان. بقينا دابا السؤال باء. السؤال باء هو أدرس إشارات اف بريم ثم ضع جدول التغيرات. دونك ندرسو الإشارة ديال اف بريم في السؤال باء. السؤال باء ندرسو الإشارة ديال الدالة اف بريم. لدينا دونك نعاود نكتب داك التعبير باش نخدم عليه يبان عندي هنا. لكل إكس ينتمي إلى آخر أن الدالة المشتقة للدالة اف تساوي ناقص 4 عامل إكس ناقص 1 على عامل إكس زائد 1 كل على إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2. دونك لدينا لكل إكس من آخر ناقص 4 على ناقص 4 على إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2. عندها إشارة كيدير هنا سالبة قطعا، عندها إشارة سالبة قطعا لأن هذا المقام
هذا المقام هو موجب قطعا، والبسط عندي سالب قطعا، وسالب على موجب كيبقى ديما سالب لكل إكس من آخر. بمعنى بحال درت أنا دابا هنا كنعرف الإشارة ديال هذا، هادشي دابا كامل ضرب. هاد التعبير هذا اللي بقى لي هنا الإشارة ديالو ماشي ثابتة، إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد. دونك هاد الجزء هذا الإشارة ديالو كيتعلق بالإشارة ديال هذا اللي بالأحمر. بمعنى نقول الاستنتاج هنا بما أن هذا سالب، إذن إشارة اف بريم هي عكس إشارة الجداء اللي هو شكون إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد. علاش هنا درت عكس؟ لأن هذا عنده إشارة سالبة، هذا عنده إشارة سالبة. بمعنى لنفرض مثلا هذا الجداء اللي في الأحمر اللي دوت عليه بالأحمر عنده إشارة موجبة. دونك كيفاش يولي هذا الجداء سالب في الموجب يولي سالب؟ بمعنى إلا كان هذا موجب الجداء كيكون سالب، وإلا كان هذا اللي بالأحمر سالب يولي الجداء موجب. ديما كيولي العكس. شكون اللي كيخلي العكس؟ لأن هذا سالب. دونك هنا يبقى لنا جدول الإشارة، ولدينا نديرو جدول الإشارة إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد. من الأحسن ندير واحد كبير باش نلخص فيه قاع ديك الدراسة كاملة. نمسح هذا ونكمل عليه نيت. نستنتج إكس أس 2 الجزء ديالو إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد. إذا استنتجنا الإشارة ديال الجداء غنستنتج الإشارة ديال إف بريم، لأن ديجا قلت لنا راه إشارة إف بريم هي عكس إشارة هداك الجداء. في الأخير نديرو التغيرات ديال إف، نديرو هنا التغيرات ديال إف باش نختصر شوية هادشي. دونك إكس ناقص واحد كتنعدم إكس ناقص واحد كتنعدم في واحد، إكس ناقص واحد كتنعدم في واحد، وبالتالي الجداء حتى هو غادي ينعدم في هنا، وبالتالي الدالة المشتقة كذلك ستنعدم في واحد. إكس ناقص واحد تنعدم في عفوا إكس زائد واحد تنعدم في ناقص واحد. إذا إف الجداء سينعدم كذلك في ناقص واحد، وكذلك الدالة المشتقة. بقى لنا هاد الإشارة، إشارة هنا موجبة سالبة سالبة، لأن هنا أ هو واحد موجب وهنا كذلك واحد موجب، بمعنى أنها تكون ديما على اليمين ديال الجذر غتكون موجبة إشارة أ، وهنا غتكون سالبة. بقى لي دابا الجداء، الاستنتاج ديال هادي هو الجداء ديال هاد الجوج هادو، هو الجداء ديال هاد الجوج هادو كنلقاو بهم هادو. موان في الموان كيعطينا بلوس، موان في البلوس كيعطينا موان، بلوس في البلوس كيعطينا بلوس. الإشارة ديال إف بريم هي العكس الإشارة ديال هاد الجداء، بمعنى هنا بلوس غيولي موان. نديرها بشي لون تكون باين. موان العكس، موان يولي بلوس وبلوس يولي موان، لأن قلنا إشارة إف بريم هانتا باش نعاود نذكرك بها ديجا بينتها. إشارة إف بريم هي عكس إشارة هاد الجداء. صافي. الدالة إف هنا التغيرات ديالها كتمشي مع الإشارة ديال إف بريم. إذا كانت الإشارة ديال إف بريم سالبة الدالة إف تناقصية، كانت الإشارة ديال إف موجبة كتكون إف تزايدية، كانت إف بريم سالبة كتكون الدالة إف تناقصية. دونك باش يكمل الجدول التغيرات مزيان غادي خصني ندير الصور والنهايات عند المحدات. بالنسبة للنهايات عند المحدات راه ديجا لقيناهم. النهاية على بجوار بلوس انفيني هي 3، بجوار موان انفيني كذلك هي 3. بقى لي أنا نحسب الصور. أنا خصني نحسب الصور، الصورة ديال واحد وهنا الصورة ديال ناقص واحد. شوفوها فيها شوية الحساب. المهم تحسبو دوك الصور. بالنسبة للصور إلا حسبتيهم غتلقاو هنا الصورة ديال ناقص واحد هي واحد، والصورة ديال ناقص واحد هي واحد، والصورة ديال واحد هي 5 بالدالة اف. دونك هذا هو جدول التغيرات بحال هكا غادي يكون 3 6 4 هي هذيك صحيحة. هذا هو جدول التغيرات.